نعم، يعني شكرا أستاذ حسين، وأنا سعيد بالانضمام ليكم. أنا بس عايز أكد مرة تانية أنه فيما يتعلق بالقرار الذي صدر من السيد رئيس الجمهورية، فالمسألة أننا هناك كثيرين يقولون أن ذلك يتناقض مع مواد الدستور نفسه، لأن الدستور قال أنه لا يتم إحالة المواطنين إلى المحاكم العسكرية لا إلا في يتناقض. حالة الاعتداء على المنشآت العسكرية أو أفراد القوات المسلحة. ما حدث في القانون الذي أصدره الرئيس أنه تم توسيع نطاق مسؤوليات المحاكم العسكرية، ويعني ربما أحد معالم الشك في مدى يعني قانونية هذا المرسوم الأخير هو أنه تم تحديده بعامين فقط، وأننا يعني سمعت من فقهاء دستوريين أن ذلك في محاولة لتجاوز النص الواضح في الدستور أنه لا تتم محاكمة المدنيين سواء أمام المحاكم العسكرية سواء في حالة الاعتداء على المنشآت العسكرية وأفراد القوات المسلحة. لكن إذا قامت قوات الشرطة على سبيل المثال بحماية هذا غير صحيح مع قوات الشرطة بحماية أحد الجامعات، فده معناه أن حضرتك ده معناه ان الطلاب هيتاخدوا قدام محكمه عسكريه. عمال راحوا عملوا اعتصام او مظاهره وشارك في حمايه المكان الجيش، العمال يتحاكموا قدام محاكم عسكريه. طيب. واحنا لدينا، وسياده اللواء او الاستاذ طارق عارف كويس جدا من القاهره، لدينا ما يكفي من القوانين في مصر من اجل محاكمه كافه انواع المخالفات بما يصل الى حد الاعدام اذا تم التورط في اي عمليه ارهابيه. لازم اتدخل واقول ان هذا كلام. ساعطيك الكلام سيد طارق خضر. يعني استمع اليك تقول انه غير صحيح. يعني القرار توسيع الموضوع المحاكمات في موضوع الإرهاب يعني ألا يحول المنشآت المدنية إلى منشآت عسكرية عمليا؟ سيد طارق خضر تفضل. يا أستاذ حسين، المادة 204 من الدستور اللي السيد خالد داوود بيقصدها بتقول إن المدني لا يحاكم أمام القضاء العسكري إلا في الجرائم التي باعتداء على معسكرات القوات المسلحة أو ما في حكمها أو المنشآت العسكرية وما في حكمها والمعدات والذخائر والوثائق وما إلى ذلك، حوالي 11 جريمة. القرار بقانون عشان الظروف اللي بتمر بها البلد كيف يكون غير دستوري؟ ده دستوري بنسبة 100%. أعطى المنشآت الهامة والحيوية زي خطوط الغاز، حقول البترول، السكك الحديدية، مرافق المياه، أبراج الكهرباء وشبكات الكهرباء، كل دي تعتبرها في حكم المنشآت العسكرية بالمادة الثانية، فدخلت في المادة 204 وأصبح القضاء العسكري هو المختص بالنظر فيها، وإن التحقيقات اللي قدام النيابة العامة ولم تدخل بعد في حوزة المحكمة، النيابة العامة تحيلها للنيابة العسكرية. طيب. عشان تحولها بعد التحقيق للقضاء العسكري. أريد منك دكتور طارق خضر. لا توجد شبهة عدم دستورية، ده دستوري 100%. دكتور طارق خضر أريد منك إجابة لعودة القضاء العسكري. إجابة ب20 ثانية لو سمحت، عبارة واحدة. سعود إليك خالد داوود. يا أستاذ حسين، وإحنا عانينا في ظل الرئيس المخلوع. أنا مش سامع سيادتك. إحنا عانينا حضرتك في ظل حكم الرئيس المخلوع مبارك احنا عانينا لاكثر من 20 سنه من حكم الرئيس المخلوع من المحاكم العسكريه، وحتى في عهد مبارك نفسه تم التخلي عن المحاكم العسكريه بعد ما اتباحت الاقصر في العام 1997. الوطن بيمر بأزمة إرهاب. الاجراءات التي تعتمد على القانون فقط. ولكن انا عارف، ولكن الارهاب هذا لن ينتهي عن طريق المحاكم العسكريه، ينتهي بترسيخ الديمقراطيه وتقديم مشروع بديل. الرئيس نفسه بيتكلم دايما عن مواجهه الارهاب بالوسائل الفكريه، وان الارهاب ليس مجرد امن فقط. احنا عايزين نقدم مشروع بديل للارهاب. المشروع البديل للارهاب هو التمسك بالديمقراطيه والحريات في مصر، وضمان محاسبه المسؤولين يا استاذ طارق، ليس العوده الى ما عهدناه، ولم يؤدي الى انتهاء الارهاب في جميع الاحوال، وحضرتك عارف ده كويس قوي من خلال تجربه الرئيس المخلوع محمد حسني مبارك. للاسف لا تقارن بين مبارك ومرسي والرئيس السيسي، هذا امر والاثنين دول امر اخر. مصر في خطر، بقول لحضرتك، انا بقول لسيادتك مصر في خطر. القضاء العسكري ده مش قضاء استثنائي، ده جهه قضائيه مستقله، هيئه قضائيه مستقله. كيف ترسخ الديمقراطيه؟ طب ما ده قضاء ليس استثنائيا وليس يمس بالديمقراطيه. لو لم يكن استثنائي لما تم النص في الدستور على تحديد القضايا التي يمكن نظرها امام المحاكم العسكريه. الردع العام والخاص بدل ما كل واحد. وبعدين انت قلت حاجه غريبه يا استاذ خالد، قلت ان تاني يوم القضاء حكم على علاء عبد الفتاح ب3 سنين. ايه علاقه القضاء بالقرار بقانون؟ لماذا تربط هذا الربط في غير متظاهري الاتحاديه ب3 سنين؟ اللي انت بتقوله مش في مصلحتها. ايه علاقه هذا؟ ده قضاء
وده قرار بقانون. ايه علاقه انا بقول السلطة الاجواء القضائية العامه اجواء بالقرار سلبيه يا بقانون استاذ اللي طارق. اصدره رئيس الجمهوريه؟ الاجواء العامه اجواء سلبيه لما يكون الشباب الأجواء العامة مطلقي اللي السراح بيعملها طول الفتره في قضيه متظاهري الشورى ثم يتم حبسهم، ده إيه شيء علاقة ده؟ بيدل على الاجواء اللي هو سائده الان والتي تبرر اي شيء في مقابل مكافحه الارهاب. انا ما بقولش ان ده، بقول الاجواء العامه بالتاكيد بتؤثر على يا مثل أستاذ هذا النوع خالد. من القضايا. لما يكون عندنا 50 شاب وفتاه يتم القائهم في القضاء السجن ما تقولي- بتهمه التظاهر السلمي في القضاء اليومين مش أجواء الماضيين عامة. فقط، ويتم القضاء الترويج حكم لذلك قضائي في أنت الاعلام، تحترمه ما تقوليش وأنا حضرتك ده مش أحترمه. متاثر بالاجواء.